لا. معانا استاذ طارق من القاهره. مساء الخير، اتفضل. مساء الخير، اهلا بيك. اهلا بيك. اهلا بحضرتك. لو سمحت انا عايز اعرف دلوقتي، احنا بنتكلم على الازمه الماليه بتاعت مصر وكأن مصر دي بلد غلبانه والناس ناقص، يعني خلونا كلنا كأننا شحاتين، سوري يعني. انا عايز اعرف احنا كبلد محترمه وليها اسمها وكدول المفروض ان احنا دول متحضره، الفلوس اللي هم بيلموها او اللي هم عايزين يلموها، اسوأ ما عندنا طريقه صرف الفلوس. طريقه صرف الفلوس لكل جهه. أيوة. المحافظه بيجي لها فلوس بترميها. اي جزء في اي حته حكوميه بياخد الفلوس مش بيصرفها في المجال المظبوط اللي هو المفروض يطلع عنه انتاج جديد. نقطه تانية مهمه جدا، الاراضي المصريه اراضينا المصريه دي ثروه زي الاهرام وزي النيل وزي حاجات كتير قوي ثوابت عندنا. باي حق بتتباع، وكانت بتتباع بجنيه وبدولار ونهبها معظم الناس باي حق، وبعد ما تتباع بجنيه تتباع بعد كده ب 4000 وب 5000 وباي حق هم بيبيعوها. الاراضي دي في الدول المحترمه بتعمل حاجه اسمها حق انتفاع. حق انتفاع ده معناه ان كل شهر او كل سنه بيدفع قيمه نتيجه استغلال الارض، وليها مده معينه. بعد كده انا بترجع الارض دي للحكومه بما بني عليها. فالنهارده باي حق هم خدوها وادوها الافراد دول ممكن يتجوزوا ناس اجانب، وممكن يبقى بعد كده دول اخرى بتطالب بيها. طيب رغم يعني ان دي ممكن تجيب عائد فوري لكل التعامل او بيع الاراضي. حق الانتفاع مثلا، حق الانتفاع ده لو انت حضرتك بتاخدي عن كل متر جنيه، وده بيخلي اصلا كمان المجموعه اللي هي بتاعت الطبقه المتوسطه. انت النهارده لو بتدي لكل واحد بالعدل، لو كل واحد مصري عنده باسبور مصري او بطاقه مصريه، بتيجي تقولي انت ليك 1000 متر او 500 متر من حقك انك تاخدهم قرب منطقه سكنك. هيجي بعد كده كل واحد هياخد ده هيعمر. لكن النهارده اما تيجي تقولي له الارض ب 2 مليون وب 3 مليون مش هيعمر. وبالتالي حركه العماله هتقتصر على المجموعه القادره اللي معظمها مدعومه بجهات اخرى لا نعلم من اين هي مدعومه. تمام، بشكرك شكرا جزيلا استاذ طارق. استاذ طارق طرح الاراضي. انا اؤيده واحييه، لان موضوع الاراضي دي حق الانتفاع هي مش يعني هي ظاهرها حلو بتتسمع، هي ليه بقى ماليا دي انا عندي تفسير ليها ليه هي احسن حاجه تكون الاراضي بحق انتفاع. بس انا مش عايز انعكش الدنيا. هل ممكن يعني وبشكل موجز؟ باختصار شديد، انت بتكبلي راس المال والاستثمار، بتحطي له عبء رهيب جدا لما تقولي عايز ابيع الارض. اولا، وبعد النتيجه اللي بيحصل انه بيبيع الارض، وبعدين نروح عاملين مزاد حلو فتغلى الارض. صحيح. فيخبط على الباب على البنك ويقول انا عملت اعاده تقييم لراس مالي بما فيها العقار، فالنبي بقى تسلفني مئات الملايين. احنا يا سيدي مش عايزينك تدفع ارض، احنا عايزينك تاخد الارض زي ما هي كده. ليه بقى؟ لان اي دوله لما تيجي تنظر عايز تشجع استثمار وطني او اجنبي، هتبص لمصلحتها ايه؟ عندي دعم طاقه كهرباء او غاز بياخده مش عايز اتحمله، بيستنزفني كل سنه. عندي بطاله عايز اوظفهم، واجور معينه وتامينات. عندي في نفس الوقت معطيات تانية عايزه ياخدها، عايزه يشغل ناس، عايزه يدفع تامينات، عايزه يدفع ضرائب. فما كبلوش بقى، ده انا اسيب الارض اقول له خدها حق انتفاع بجنيه، يعمل عليها مشروع. فانا خففت كده هذا وخففت راس ماله، خليته وكمان بس هدي لك بقى الطاقه من غير مش مدعومه. طيب يعني معنى كده هل ممكن نحددها استاذ شيرين انه لما بنتكلم عن بيع الاراضي ده في خساره للبلد ماليه وحتى بقيمه الارض، اما لو كانت بحق الانتفاع فالعكس هو الصحيح. هنا المكسب هو للبلد، هو المكسب هنا للشعب مش للمتاجر او المضارب والمستفيد من ارتفاع اثمان الاراضي. اللي يتملك ارض ساكن عليها، اللي يتملك ارض زراعيه بس الاول تبقى حق انتفاع الى ان يستصلحها وبعد كده ملكك. اللي يتملك شقه. لكن ما ينفعش الاراضي اللي عايز اعمل عليها مصانع ومشروعات انزلها مزاد واقول المتر بكذا. واعتقد انه كتير من دول الخليج بتتعامل بهذا الشكل حتى مع العقارات والشقق والاراضي. اذا كانت الناس فاكره انها بتتملك في دبي ده يبقى غلطانه. ده حق انتفاع 99 سنه وقصادها اقامه. ادي كل الموضوع.